السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كنتمنى أنكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما يكون خاصكم حتى شي خير. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، بغيت نشارككم مع الناس اللي مهتمين بالامر وبغيت يتقداو couvre-lit وحايرين وما عارفيش اشنو كاين في السوق، وبغاو شي حاجة اللي تكون ما غالياش ما رخيصاش، وبغاو يشوفوا الاثمنه وبغاو يشوفوا الشكيلات اللي كاينين جداد. ان شاء الله عندي طلبات هاد الايام، اي حاجة غادي نحطها معكم ان شاء الله غتشوفوها. بالنسبة لهذا ال couvre-lit هذا، انتم كما كتشوفوا الشكيلات اللي كاينين راهم كاينين في الصوره، وكما كاينين في الصورة راه كاينين حتى في داكشي اللي مطبق في ال couvre-lit. هي كيكون شي شوية بعد المرات تيكون في المخاد كيكون اختلاف، ولكن اغلبية تيكونوا داكشي اللي في الصورة هو اللي كيكون كاين. المخاد اللي كتكون مثلا ما كيكونش فيهم الزواقات مقادين، كيكونوا مثلا مصورين لي قلب، ولكن داك القلب ما كيكونش. ولكن ملي كيكونوا غير وريضات اولا نجيمات اولا، راه داكشي اللي كيكون هو اللي كيكون. هذا الشكل اللي غنصور معكم دابا حاليا اللي غتشوفوه ها هو اللي كاين في الاسفل. انتم كما تشوفوا هادو هما الشكيلات اللي كاينين. ها انتم هاد اللون الاسود راه بحال هذا اللي غنوريكم، وبحال هاد اللون هذا، هاد الكرونه. شوفوا الشكل ديالها غزال، والشكل ديالها شنو نقول لكم، couvre-lit رطب وسخون. وصراحة الله الا بغيتي ديه cadeau هماوي، ولا بغيتي تبرعي به راسك تاني راه كان احسن، راه غزال. نتوما شفتوا الامام ديالو راه مزوق، وشوفوا الخلف ديالو راه simple في اللون ديال ال couvre-lit، في اللون ديال الارض ال couvre-lit. وشوفوا كي راه غزال غزال، وكما تنقولوا ثقيل ماشي خفيف، ثقيل انك حتى الا بغيتي تغطي به اولا بتفرشيه راه زوين. كنحاول انني نسرحو، ولكن مع بوحدي ما تحكمتش مزيان. وكما كتشوفوا ها هو هذا اللي في الصورة، ها هو الشكل ديالو. وهذا في الصورة راه كتبان مخده simple ومخده مزوقه، ولكن بالعكس ملي انا سرحت المخاد ديالو لقيت انهم بجوجهم مزوقين. كما قلت لكم راه هاد القضية كتكون، وبزاف الناس كتقول لك لا داكشي اللي في التصويره ماشي هو اللي قلتي ليا، داكشي راه كيجي من عندهم، من الشركة، من l'usine، من البلاصة فين تيتصاوب داكشي هكذا كيجي. هانتوما كما كتشوفوا هادو راه مزوقين بجوج، وكاينين بعض الكوفرليات اللي كتلقى غير مخده اللي مزوقه، ومخده كتلقى فيها واحد شوية ديال كما تنقولوا الزواق من سميتو صافي، وباقي تيكون simple. بالنسبة لهاد ال couvre-lit، الناس اللي تيسولوني على الاثمنه، انا واخا ماشي ما كنبغيش نقول الاثمنه، ولكن الاثمنه دابا في هاد الجو في هاد الوقت تاع دابا راه لا اله الا الله محمد رسول الله، راه الاثمنه طالعه اللي قالك هي طالعه ما بقاتش هابطة ولا غير طالعه. بالنسبة لهذا الثمن ديالو هو 380 درهم، والثمن ديالو زوين. بالنسبة لل commande الثاني كما كتشوفوا عبارة عن cache ديال الماطله، cache ديال المضربه. بزاف الاخوات يقولوا لي اشنو هو cache ديال الناموسيه. هو عبارة عن واحد ليزار تيكون فيه استيك، وداك الاستيك تدوريه بالناموسيه صافي، بالماطله بالمضربه، كتزيريه بها صافي تيبقى، وكتستعمليه من التحت وكديريه فوق ال couvre-lit. كتبطني به، كتلمطي به المضربه ديالك. هانتوما كما كتشوفوا لاستيك. وبالنسبة للعبارات ديال هاد les زور، راه كل كاينين العبارات، ماشي كاين عبار واحد، كاينه جوج وعشرين، كاينه متر وثمانين. المهم كل واحد، انا كنبقى على ملي كي انسان كيكوموندو لي الحاجة تنقول ليه شحال عندك في العبار، عاد كنجيب ليه العبار اللي بغا. المخدات هانتوما كما كتشوفوا راه كبار وزوينين. وهذا راه فيه اللوينات بزاف، فيه اللوينات بزاف. كنت بغي نحط معكم الصورة باش تشوفوا الالوان، ولكن كنقلبت عليها ما لقيتهاش، صورتها ولكن ربما ما عرفتش فين دازت ليا مع التصاور في التليفون. هذاك الثمن ديالو كيبقى 100 درهم بالنسبة لذاك ال cachet ديال الناموسيه، 100 درهم، وكاينه 70 درهم، كاينه 80 درهم، كاينه 150، كاينه 200 بالنسبة لذاك ال cachet ديال الناموسيه، لان كما تنقول الاثمنه راه على حسب الجودة. بالنسبة لهاد ال couvre-lit ديال الناموسيه، اولا كما تنقولوا حنا الكاشميره ديال الناموسيه، هذا راه زوينة في الشكل ديالها وثقيله ماشي خفيفة. راه كما تنقول بزاف ديال الاخوات كيقول لك لا راه شتها بثمن رخيص ولا شتها، لا واش قلبتيها، واش هزيتيها، واش عبرتيها في العبار ديالها، واش خفيفة ولا ثقيلة. هذه راه النوع ديالها زوين. السيدة اللي كوموندات عندي هذه راه تقريبا واحد 5 ولا 6 اللي تكومونداو من الطرف ديالها، من الصديقات ديالها ومن الناس اللي كيعرفوها وشافوا عندها عجبهم، وشي كيقول شي الحمد لله، والحمد لله لقى اقبال وزوين. هاد صراحة الله زوين هاد الشكل هذا، فيه تا هو اللوينات بزاف، فيه اللوينات مفتوحين ومغلوقين. هذا فيه جوج ديال المخدات اللي فيه. وبالنسبة للعبار، اللي بغى العبار يسولني على العبارات يدخل لصندوق الوصف وغادي نعطيه العبارات، او يدخل عفوا يدخل الرقم ديال الهاتف ديالي ونعطيه. الثمن ديال هذا كيبقى 230 درهم. بالنسبة لهاد ال série ديال الفاط، فيه 5 ديال الفاط، لا فيه عفوا فيه 6 ديال الفاط، فيه 6 ديال الفوطات. هانتوما كما كتشوفوا راه تيكونوا فيهم لوينات، راه ماشي كيكون ديما مثلا نفس الالوان، تيكونوا مغيرين، كاين الوان مفتوحين الوان مغلوقين. انا ملي كنحط في story كنحط تشكيلات، وكل واحد كي يطلب داك الشكيلات، الشكل اللي بغا، اللي كيطلب هو اللي كنجيبو ليه. هذا هادو الثمن ديالهم تيبقى ب 130 درهم. 6 ديال الفاط مطروزين زوينين. العبار غنخليه لكم في صندوق الوصف. دابا حاليا مشى لي العبار من بالي شحال فيهم في العبار، ربما واش فيهم ما عقلش واش 70 على 40، ولكن غادي نخلي لكم في صندوق الوصف. بالنسبة للناس اللي كيسولوني وتيبغيو تيبغيو طلبات وكيبغيو شي حاجة، تيقولوا واش كتصيف، واش كتعاملي مع الناس خارج المغرب. اي كنتعامل مع الناس خارج المغرب وداخل المغرب، وكما تنقول لكم ديما اي حاجة بغيتيها ما عليك الا تدخل لصندوق الوصف، دخل لهز الرقم ديال الواتساب ديالي، ديال الهاتف ديالي. انا بزاف كنتعامل غير بالواتساب، دخل وتواصل معايا اولا تواصلي معايا ونشرح لك الطريقة ونشرح لك كل شيء. وان شاء الله الحمد لله راه تعاملت مع ناس بزاف خارج المغرب وفي السعودية، في الاردن، في بزاف بزاف، في طاليان، فرنسا. الحمد لله صيفط لهم الطلبات ديالهم، والحمد لله بقى بيناتنا واحد المودة وواحد الحمد لله. لان الانسان ملي كيتعامل معاك وتتصيفط ليه السلعة ديالو وكتصيفط ليه داكشي كيبغى راه كيفرح، وحتى انا ملي كيصيفط ليا فلوسي حتى انا راه كنفرح الحمد لله، لان تا هو تعامل معايا مزيان وحتى انا تعاملت معاه مزيان. بالنسبة لهاد سميتها ديال الفراقه ديال الحلوة، هاد السيبوره ديال الحلوة انتم كما كتشوفوا ان راه باقي كاين لها واحد اللعيبة كتكون الفوق، راني قلبت عليها ما عرفتش فين بقات لي، يمكن مع السلعة الاخرى اللي بقات باقي ما طلعتهاش من الطوموبيل، بقات تمايا. بالنسبة لهادي كاينه هادي وكاينه معاها الفراقه ديالها، كاين كيخرجوا بجوج. كما قلت لكم انا راه بقات سلعه اخرى في الطوموبيل، ولكن ملي كنصور صافي الوقت قلت غنصور الفيديو، خلي مرة اخرى ان شاء الله ونصور لهم الفراقه. الشكل ديالها زوين، ديال البديع، راه ماشي بلاستيك، ديال البديع. الفوقاني هو اللي بلاستيك.